اهلا بيكم في كورس Manufacturing Processes. ده سيكشن 5 هنتكلم فيه عن التيرنينج اوبريشن. هنبتدي بانواع الليثز اللي هي المخارط او الماكينات اللي بنعمل عليها عملية التيرنينج، وهنلاقي ان في نوعين منها، انجن ليث، ودي ما بتستخدمش في الخطوط الانتاج، ولكن دي ممكن نلاقيها في المدارس وفي التدريب وفي الأماكن اللي بنعمل فيها بيس برودكشن أو قطعة إنتاج بالقطعة واحدة، ودي البيزك لكل المخارط. في نوع تاني من المخارط اسمه تارت ليث. المخرطة دي اللي هي مخرطة البرجية، بيبقى فيه أكتر من تول بتستخدم بسيكونس معين بحيث تعمل سيكونس من الاوبريشنز، وبتستخدم لما يكون مطلوب عدد كبير من نفس المنتج، فبيبقى فيه سيكونس ثابت. والتول بوست بتبقى طارت، يعني فيها اكتر من تول وبتتغير بسيكونس ثابت. فده النوعين من انواع المخارط. بالنسبة لو بصينا للأجزاء الرئيسية في المخرطة، هنلاقي إن في الهيد ستوك، واللي هو الجزء اللي فيه التروس، والسبندل اللي بيديني الحركة للتشاك. بلاقي فيه فيد ليفرز بقدر أغير فيهم الفيد، وكمان سبيد ليفر أقدر أغير بيها السبيد بتاعة التشاك أو الظرف. بلاقي على المقابل ليه تيل ستوك، وده بيبقى سلايدنج بارت، وبقدر احط فيه سنتر واحط فيه كمان اوبريشنز مختلفة زي الدريلينج وغيره. بلاقي في المنتصف ما بينهم الكارج، ودي اللي بتحمل عليها الكروس سلايد والتول هولدر والكومباوند ريست. الكروس سلايد بتديني حركة في اتجاه عمودي على اتجاه على محور الورك بيس او الشغلة، والكومباوند ريست بتديني في الاتجاه العكسي. ودي طبعا الكارج هاند ويل اللي انا بقدر احرك فيها الكارج يمين وشمال، بتتحرك على البيد، وفي اكتر من رود موجود على في المخرطة زي الليد سكرو والفيد رود وهكذا، وهنتكلم عنها بالتفصيل قدام. ده نفس الشكل للمخرطة ولكن شكل 2D، بيوضح لي الهيد ستوك والفيد بوكس والتو كولومز اللي موجودين عليهم المخرطة، والتيل ستوك وفيها الديد سنتر وليها يد اقدر احرك الديد سنتر، وفي المنتصف ما بين الهيد ستوك والتيل ستوك الكارج وليها الويل بتاعتها وليها الكروس سلايد والكومباوند ريست والتول بوست اللي انا بقدر احط فيها القلم. وبلاحظ الليد سكرو والفيد رد في الصورة من هنا. لو قربنا اكتر للكارج عشان نشوف التفاصيل اللي فيها، هنلاقي ان الكارج ليها الويل اللي هي دي اللي انا بقدر اخليها تتحرك يمين وشمال على البيد. بلاقيها كمان شايلة الكروس سلايد اللي هي بتتحرك للداخل وللخارج، وبلاقي كمان الكومباوند ريست اللي ليها تعتبر متثبتة على الصينية، اقدر ان انا الففها بعد ما افك الصامولة دي والصامولة اللي زيها الناحية التانية، واحرك الكومباوند ريست بحيث تاخد زاوية، وكل ده ماشي على بيد. وهلاقي هنا حاجة اسمها سبليت نوت ليفر. السبليت نوت ليفر هو عبارة عن صامولة مشقوقة، لذلك اسمها سبليت نوت. الصامولة المشقوقة دي جزئين منها، جزء فوق الليد سكرو وجزء تحت الليد سكرو. فلما بقى انزل اليد دي، الجزئين بتوع الصامولة بيتعشقوا، بيبقوا كأنهم صامولة متكاملة، وبيتعشقوا على الليد سكرو، فبتبقى بيحول الكارج، بتبقى كأنها هي الصامولة دي،
والعمود الالوز اللي هو الليدي سكرو ده بقى كأنه المسمار. فلما بلفف الليدي سكرو فبيبقى كأن المسمار بيلف حوالين محوره، فالكارج يتحرك يمين وشمال. فبستخدم الحركة دي في عملية صناعة الالوز على المخرطة، وهنشوفها قدام بالتفصيل. لو قربنا اكتر من التيل ستوك فهلاقي ان هو ليه الجزء اللي انا بثبت فيه الديد سنتر، مثلا لو انا هثبت سنتر، او لو هثبت فيه تويست دريل عشان اعمل دريلينج، او اثبت فيه ريمر عشان اعمل ريمينج، ايا كان الاستخدام. هلاقي كمان ان في تيل ستوك سبيندل كلامب، اوقات اللي انا ببقى عايز السبيندل ده عايز ان انا اربطه ما يتحركش، فبروح جاي اشد اليد دي، وساعتها التيل ستوك هاند ويل ما تقدرش تقدم لي السبندل لقدام او لورا. في كمان تيل ستوك كلامب ليفر، ان انا بخليه ما يتحركش نفسه التيل ستوك على البيد، ما يبقى حصل له لوكينج. وفي جزء اسمه اوفست سكرو، والجزء دوت ان انا بحرك السنتر، لان اوقات بحتاج احرك السنتر ما بيكونش في المنتصف، بستخدم الطريقة دي في عمل التيبر تيرنينج. ازاي انا بختار السرعة على المخرطة؟ السرعة بتتقاس بالريفوليوشن بير مينت، وبغيرها عن طريق لو في مخرطة بتبقى قديمة شوية فبتبقى بوليز، بتبقى ستيبد بوليز، بقدر اعشق التنبورة اللي ليها السرعة اللي انا عايزها، او لو هي احدث بتبقى جير ليفرز، يعني بعشق التروس اللي انا عايز سرعتها هي اللي تكون مرتبطة بالسبندل. بلاقي ملحوظة للأمان ان انا ما بغيرش ابدا السرعة في حالة ان المخرطة شغالة او السبندل بيلف او الظرف بيلف، لان ده اكيد هيعمل دامج للجير. لو بصينا للدرايفنج ميكانيزم اللي بيوصل الحركة لللايف سنتر او للظرف من خلال الموتور، هنلاقي ان الموتور بيبقى موجود هنا وبيدي السرعة للبوليز، بيبقى بسيور بيدي السرعة للتنبورة. وحتى انا بستخدم هنا الجزء اللي هو صندوق التروس، ولكن لازم برضو يكون من الموتور لصندوق التروس يكون فيه سير ويكون فيه بولي او تنبورة، وده طبعا للأمان، لان لو حصل اي دامج او حصل بيسموها اللي هو يدقر الترس او يحصل اي مشاكل، فساعتها لو الموتور بيوصل برضو الحركة للتروس، التروس هتتكسر، فساعتها هيكون ايه اللي يحصل؟ ان السير ده يتقطع لان هو اضعف حاجة، فاحنا عاملين يعتبر ديزاين للدامج اللي هو السير هو اللي يتقطع. فبعد ما باخد الحركة من الموتور للبوليز، البوليز بيدي الحركة بتكون متثبتة على نفس الشافت مع السبلاين شافت اللي بيدي المجموعة الأولى من التروس، والمجموعة الأولى من التروس عليها كمثال 3 تروس زي كده. الترس اللي في النص هو اللي متعشق هنا. طبعا لو التروس أو السبندل ده التروس دي اتحركت في الاتجاه الشمال، ساعتها الترس ده هيتعشق مع الترس ده، وهكذا الترس ده هيبقى مع الترس ده لو اتحركت يمين. بتنقل الحركة للترس ده، الترس ده برضو بينقل الحركة للسبندل، واللي هو السبلاين سبندل اللي بيدي الحركة للتشاك، وهكذا يبقى انا نقلت الحركة للشغلة. طيب اوقات بنحتاج ان احنا نعكس الحركة، حركة الظرف بنحتاج ان احنا نعكس الحركة بتاعتها، بنستخدم ده في عمل الالوز وغيره. فنلاقي ان في ميكانيزم لريفيرسنج الموشن اسمه تمبلر جير ريفيرسنج ميكانيزم، وهو ببساطة عبارة عن السبندل جير، وهو ده اللي بيبقى على الشغلة متوصل بالترس، هو هيكون سي متوصل بالترس A، والترس A لو كان السي بيتحرك كلوك وايز يبقى الترس A كاونتر كلوك وايز، الترس دي هيبقى كلوك وايز، الترس دي كاونتر كلوك وايز، الترس F هيبقى كلوك وايز. طيب التمبلر جير بقى هو فين؟
التمبلر جير هو الجزء ده اللي هو ما كانش متعشق، اللي هو بي اللي ما كانش متعشق في الرسم على الشمال. لما هنزل الليفر دي لتحت اللي هي ال، ساعتها ايه اللي هيحصل؟ بي هيطلع يلمس سي يتعشق معاها، وساعتها هيبقى كلوك وايز كاونتر كلوك وايز، كلوك وايز كاونتر كلوك وايز، كلوك وايز كاونتر كلوك وايز. فبقى النهائي اللي هو اف اللي هو الليدي سكرو جير اللي هيخلي لي الليدي سكرو يتحرك هيكون في اتجاه مخالف، وبكده اكون انا عكست الحركة بتاعت الليدي سكرو وحركة الكارج بالتبعية. وهستخدم الطريقة دي في عمل الالوز، لان انا في عمل الالوز باخد الكارج بتتحرك في الاتجاه ناحية الظرف قطع، وبترجع تاني عشان تاخد شوط تاني. فانا بحتاج ان انا احرك الكارج شمال في الاول، بعد كده ارجع اتجاه اليمين اخد عمق قطع اكبر واروح جاي داخل شمال تاني، وبكده اكون عرفت ان انا اعكس الحركة عن طريق اليد بتاعة التشغيل للتيرنينج ماشين.